وعليكم السلام، صباح الخير عليكم، صباح الخير صباح الخير صباح الخير صباح الخير. يلا خاوتي بارطاجيو لنا ال live، اي داخله سلعه دوكا واحد 5 دقائق تكون ان شاء الله. هذا هو اللي راني نحوس عليه. هات لي تليفون كعزوز، هات خرباشي، هات لي تليفونك هات. دول الآن. خاوتي صباح الخير، بارطاجيونا ال live الله يحفظكم. صحيتي سمية صحيتي. هو مسكر خربشي هذا. عزوز وهذيك اللي هذيك اللي فيرسات على اللي فيرسات على ال Bayo l'argenterie والطابلة تاعهم، الطفلة هذيك ها؟ هذا عندي انا طفله غير واحدة، الطفلة هذيك سيدي مدتنا 10 ملايين. هذيك ما عرفوش سموها. خاوتي بارطاجيونا ال live الله يحفظكم. ها عزوز، عزوز راه مقريبي، راني مريض. خاوتي بارطاجيونا ال live الله يرضى عليكم. 20 برك، ها هي سمية 20 برك. أم بديع يلا يلا زبرجي الحالة، زبرجي الحالة. شوف الجماعة اللي دات سلعتهم وكلش طبعا مع زوز. بالحاج أسامة وعمارو وردة. هذه صاي، هاتي تشوف ستيلو، تشوف دقيقة. 39 الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قليلة قليلة 39. طيب اجيكم 41 الله يبارك ما شاء الله، ربي يجيب الشفاء قالت لك. ربي يعاونكم، ربي يحفظك ان شاء الله. هاي وراه، هات لي numéro، هات لي تليفون. marquer marquer، هات لي. خاوتي بارطاجيو لنا ال live، ها طلع ال live وعاود هبط. يلا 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 ام يونس، يلا يلا marquer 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 marquer. هذه اللي كانت نرقد مانيش راقده، راقد راقده تصلح. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ايه لا هم يوجدوا، هم يوجدوا. كان عيطتوا بارك في لاباس. والله كي شفنا علي بابا اللي مازال الاسم ما طلعش بارك. الاسم مازال ما وجدناش. مرحبا بك. هذه 19 ونص. وكاينه فيها الجري. صباح الخير مدام. وفيها الجري كوليرات. واش راكي لاباس بخير؟ عندي deux portes 12. الحمد لله. معاك دعاء ولميس للاثاث والديكور. الله يسلمك، واش راكم بخير لاباس؟ وال deux 19. يا ودي انا راه عندي سمانه وانت في بالي. الله غير سمانه، كل يوم كل يوم نعيط ونلقاو تليفون مغلق مغلق مغلق، حتى زدت ال numéro دركا من الاخر، ال numéro اللي عطيتيه لي في الاخر ما شديتكش. ها واش مدام راكي واجدة ولا مازال؟ مازال. هيا ماشي مشكل. المهم انا هكذا كي قلت لي هكذا ماشي مشكل. هيا OK madame، مرحبا بك في اي وقت. شكرا، صح مدام. كي تعودي جاية بركة علميني à l'avance. اخي قلت لي annuler la table ولا؟ شوفي صاحيتي. وش ما درناش كنابيات. شوفي عندك بايو noir، بايو يا اخي، عندك table TV تاعو noir، وعندك table basse تاعهم يا اخي، ال porte-chaussures تاعهم، الخزانة trois portes قلتي لي لا لا مزال، ال coiffeuse قلتي لي مزال، ال table de nuit قلتي لي مزال، الطابله كوزينه قلتي لي نعيط لك عليها، راني ماركيها هنا. كيما داير ها طابله salle à manger في اللوكس. استني، طابله صالون لوكس. هيا OK خيتي ما كاينش مزروبه يعني. هيا d'accord d'accord d'accord. دزيتي لي هذيك ال carré هذيك. هذيك coiffeuse و table de nuit زوج. وينه؟ هذه ها في ال noir. ال coiffeuse. هيا OK ماشي مشكل. البيضاء عندنا فيها ال mat. OK هاني نزيد نكلمك ان شاء الله. السلعة اللي توجد نعيط لك عليها، نقول لك هاي وجدت هذه. انا ماني، انا عادي، انا عندي stock وين نحط سلعتي يعني، ما تحيرش روحك. هذه ال table TV درت 15. في راحتك في راحتك في راحتك، ما تحيرش روحك مرة، اخذني في راحتك. 1523. صح مدام، شكرا. صح مازالوا يركبوا البانيات وركبوا لهم كلش. خاوتي يلا طلعوا لنا ال live، طلعوا لنا ال live ام بديع. يلا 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 خاوتي، بارطاجيو لنا ال live ال maximum، بارطاجيو ال live ال maximum، اكبر عدد من ال partage. راهو لحد الان عندنا زوج فائزين، عندنا الفتاة الجميلة وعندنا يا ربي وينها الاخرى. زيد خويا زيد زيد زيد، ربي يحفظكم. مكتوب ام يونس. OK OK madame، OK madame، كل واحد يكتب الاسم تاعو يخليه في خليه في les commentaires برك، ما تحيروش رواحكم، خليه في les commentaires ان شاء الله. مرحبا بكم خاوتي، بارطاجيو ال live ال maximum. ناس شيمينو مرحبا بكم، ربي يحفظ لك وليداتك العاقلين هذوك. هذيك هي قالت لك بعقلك، قالت لك مزال. علاش؟ ماذا بينا؟ صافي الخرباشي برك اللي راه مسكر تليفون. والله بدل الرقم. بالك بدل الرقم، ما نعرف بصح ليه يبدلوا الرقم والله خير. مدك numéro من بعد يبدل التليفون. مفاه رانا في الاخر. ام يعقوب ورانا 22 برك. قليله وشي هذا. الله غير قليله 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 يا ليجان قليله. هيا يلا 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 يلا، شوف لي السلعة لحقت ولا ما لحقتش. خاوتي لا اله الا الله محمد رسول الله. صباح الخير ومع الكريم، ما عليك. صباح النور وعليكم السلام ورحمة الله زوج الغرداني. قداش من اياش خاوتي، مرحبا بكم. راهي الاسعار في متناول الجميع. بارطاجيو لنا ال live ال maximum، ال partage ال partage ال partage ال partage. عيط شوف، عيط عيط لحبيبنا، عيط عيط له قول له وراك نجي نجيفك. أم المعتصم محمد وعليكم السلام. خاوتي بارطاجيو لنا ال live. أم فراس الهضاب، voilà صباح الأنوار المتفائلة بالله. زيد زيد زيد، جدد وراكم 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 وراك. عيط له عيط له، هات لي تكردي وخويا الكريدي. لا لا وراك مهدي، وين وين بعد وين؟ صحيت صحيت، هيا خفف خفف. ولا هنا تولوا ضربين. خاوتي المحل mille 14، ال mille 14 كي تكون جاي من ال mille 6، الكارطي اللي قبل الكوشة اللي en face المسجد، ال mille 14. ام عبد الرحمن ورحمة، صباح الخيرات. زوجي قرة عيني، ربي يحفظك ان شاء الله. صار هكذا وتقول لي ارواح برك. وين هذا امير؟ بس امير العلمة. ايه ودي ارواح ارواح، انت ماشي نكرديك، ارواح برك امير. والله غتستاهل كلش، تستاهل كل خير. السلعة المعاملة ربي يبارك. بو عليه معيط على رحمة ما تخلينيش نتفرج. يا رحمة، يا رحمة، جيبي لنا رحمة وارواحي. رحمة بوشناق، رحمة بوشناق و dédicace الناس. شوف عين الروى، بوقاعة، عين عباسة، الخربة، البحيرة، هادو كاع يعيشك خويا وربي يعينك، ربي يحفظك خويا. او الجمعة رواح تضرب شخشوخة عندي في الدار نهار الجمعة، نهار الجمعة. أمير، أم يعقوب، أم أيوب ويعقوب، مرحبا بكم، مرحبا بكم خاوتي. سلعة تسخف تاعكم تسخف، ربي يحفظك ان شاء الله. متفائلة خاوتي، طلعوا لنا ال live. انا مانيش يعني رانا نديرو في وقت واحد الوقت هكذا تنوضوا ما كمش قاعدين كداش منا ياش الوليدات منا، بصح الله غالب احنا راه عندنا live الصباح و live العشية. live الصباح كل ما تدخل السلعة باذن الله نديرو لكم live، كل ما تدخل سلعه. طلعوا لنا live خاوتي ال maximum، اكبر عدد من ال partage عنده porte-chaussures، table gigot ولا table coin ولا porte-manteau خاوتي. يلا خاوتي بارطاجيو اللايف الماكسيمو، البارطاج الماكسيمو، جزاكم الله خيرا. يلا خاوتي بارطاج الماكسيمو، البارطاج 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 على قد ما تقدر. يلا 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 خاوتي يلا. شكنا تاع الخضرة وقداش. شوفوا خاوتي عندي deux modèles تاع الخضرة، عندي chariot حطب كامل، وعندي chariot فيه السلة تاع الحديد. عندي deux modèles، واحدة ب 380 واحدة ب 300. خاوتي pois rouge، pois rouge، pois rouge، دوك نعتول. سميه سلعه وسمه ما شاء الله، ربي يحفظك خويتي، مرحبا بك. اودي عندنا ناس ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. نور الهدى ربي يحفظك خويتي. خاوتي بارطاجي والله يحفظكم، partage ال maximum، partage partage partage. هيا روح روح اسطال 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 اسطال. خاوتي لا اله الا الله محمد رسول الله. هاي وراها، هاي وراها هذا الموديل، هذا الموديل نتاع ال chariot الاول. ها وراها هذا الموديل تاع ال chariot الاول. خاوتي راه عندي ال quantité منه بزاف، عندي تقريبا واحد 500 حبه. خاوتي السومه نتاعو ما شاء الله تبارك الرحمن، سومه الارض، سومه الارض الارض. عندي table coin ثاني خاوتي، هذه راهي دخلت تاع الصالون ما شاء الله. خاوتي عندي هذه دخلوا فيها des couleurs. شوفوا عندي ال porte-chaussures تاعها، ال bahut تاعها، وعندي l'argenterie تاعها، وعندي ال table basse تاعها، وعندي table TV تاعها. خاوتي عندي les modèles بزاف تاعها، les modèles بزاف. اصبروا نمسح لكم la cam، اصبروا تشوفوا. voilà هاي ليك ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا كيف دايرة ريحانة كداش منياش. خاوتي اليوم جبناكم واحد l'affaire، واحد l'affaire للناس اللي ما عندهاش لي تساع في الدار واللي ما عندهاش كداش. جبت لكم واحد l'affaire هايلة بزاف بزاف. اصبروا يفتح الاخر برك، نحط لكم الامورات. جبت لكم canapé جديد ثاني ما شاء الله. خاوتي كي نبيع لك canapé انا يتكسر كذاش مناياش، عيط لي في التليفون نجي نهز سلعتي، ما تحيرش روحك مرة. حنا ما نبيعوش برك وطلق يروح. خاوتي ما اقعدوا كيما راكم، دوك نعطيكم affaire تساعدكم كامل كامل كامل. surtout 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 اللي عنده الاولاد، surtout اللي عنده الاولاد. يلا خاوتي يلا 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 يلا، خليهم يدخلوا، خليهم. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يسترك. يلا خاوتي يلا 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 يلا، طلعوا لنا live خاوتي. 40 بارك، قليله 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 قليله، موالفين في 300 وال 400 وال 500 سيدي، والرقم هذا راكدين ولا وشي هذا؟ روح ترى، روح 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 روح. يلا خاوتي يلا يلا يلا، ام بديع يلا، زهينا زهينا. هيا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. خاوتي جبنا لكم table basse تاع لاليكو، هذه ثاني راهي دخلت ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا كيف دايرة، تحفة فنية، تحفة فنية. شوفوا كيف دايرة. دوك نعطيكم ال table basse هذه تاع لاليكو. خاوتي table basse تحفة تحفة تحفة. الصالو تاعك يزهى يا مدام، الصالو تاعك يزهى. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، شو كي دايرة، شوفوا كيف مخدومة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا كيف داير. خاوتي المحل 1014، هاوليك ها 1014 الجامعة ومنا الكوشة اللي en face الجامع، ال quartier اللي قبل الكوشة كي تكون جاي من 1006 كي تعود هابط هكذا يجيك على الجهة اليمنى، الجامع يجيك على الجهة اليسرى من هي ال quartier اللي قبل الكوشة. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. خاوتي زدت جبت لكم canapé simple. شوفوا نقول لكم حاجة، اقسم بالله غير canapé ما شاء الله، canapé ما شاء الله تبارك الرحمن. خاوتي solide bois rouge، سرجي فيه واش تحبي، سرجي فيه واش تحبي، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. خاوتي la finition، اي مشكل اي حاجة راني هنا، تحيروش رواحكم مرة، نبيع لك بال garantie، نبيع لك حاجة اديها ارقد بالنوم، تلقى فيها اي مشكل اي خلل اي كداش هز التليفون ما تعبش روحك مرة ثانية، نجيك للدار نسرجيها تربح. شوف الله يبارك ما شاء الله، عندي فيه les modèles، عندي deux modèles، trois modèles، quatre ماشي trois modèles. شوف الله يبارك ما شاء الله، والموديل اللي راه في ال stock ما سرجيناش منه. المهم خاوتي عندي هذا رايح في ال arrière، عندي تاع البنية، عندي تاع البنية ثاني ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا كيف داير. وعندي في الفيرساس، شوفوا table basse ثاني تاع الحجرة راهي دخلت ما شاء الله تبارك الرحمن. خاوتي عاونونا غير بال partage، شوفوا لي شحال كاين partage، شوفوا لي شحال كاين partage. هاو دخل ال chariot ثاني تاع الخضرة هذاك ثاني ما شاء الله، هاو يجي فوق بعضها عزوز عادي، يعني ما تقدرش تخرجوها. هات ولا هات ولا يا والله ما تقدر تخرجوا، ما تقدرش تخرجوا عزوز، انا على بالي محال، مستحيلات السبع. ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يحفظكم. هاوليك ما شاء الله، عندي في الفيرساس وعندي في البنية، عندي les modèles كامل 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 متوفرين ما شاء الله. دور لهي هكذا. خاوتي ال table basse ثاني راه دخلت، ال chariot ثاني راه دخل ما شاء الله ما شاء الله. يلا خاوتي يلا يلا خاوتي، جماعة ال versement تحبي تفيرسي كل مرة تفيرسي شوية، نفتح لك طابلو في المحل، نفتح لك طابلو عندي وطابلو عندك، كل ما تفيرسي نماركيوها، تخيري سلعتك، تكملي ال versement ات تاوعك، تهزي سلعتك، تحبي كي تكملي حاجة تهزيها وبالشويه وتعمري دارك وبالصحه وبالراحه وكلش، ما تحيري روحك ما والو. اي حاجة تجيك في راسك تعجبك تحبي ديريها في دارك باذن الله عندنا هنا ديريها. خاوتي زواوله راني داير لكم affaire و affaire و affaire، اي حاجة تحب تديها افتح لها طابلو، كل مرة طيش لها شوية، ما تفوقش بروحك انت تلقى روحك كملتها وتدي تعمر دارك. انا على بالي باللي كاين ناس راهي تخلص 25 100 3 ملايين للشهر، محال يقدر يشري الكاش ومحال يقدر يعمر دارو. مالا رانا درنا لكم هذه نتاع تفتح طابلو وتسرجي وتعمرو بشوية، كل مرة ماني شارط عليك قداه، والله ما نشرط عليك شحال لازم تمد ولا قداه المدة ولا حاجة، في راحتك انت. اي شغل الحاجة اللي تفضل لك على الماكلة وقضيين صوالحك ارواح لوحة عندنا، وحنا يا رانا دايرين لك طابلو وباذن الله تستفاد انت ونستفادوا حنا، نخدموا حنا وانت تعمر دارك ان شاء الله وعادي وما كان حتى مشكل. تخير السلعة اللي تعجبك الوقت اللي يساعدك، ما عندناش حتى مشكل. خلاص خلاص زيد نعت خاوتي ال canapé هذا زاد دخلنا quantité ما شاء الله، quantité ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله خاوتي quantité. عندي منه خاوتي الله يبارك. هذا نبيع لك بال garantie. شوفوا كيف مخدوم، peau rouge complet، الطرحة تاعو ميلامين مخدومة من، شوفوا الله يبارك ما شاء الله. شوف الله يبارك ما شاء الله. شوف نفتح لكم حبه، نفتح لكم حبه، نشتي نوري سلعتي انا للناس اللي راهم بعاد. شوف الله يبارك ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف شوف كيف داير، شوف شوف كيف داير خاوتي، حاجة ما شاء الله. كاين اللي يحب الحجرة، كاين اللي يحب l'alicot، كاين اللي يحب ال blanc. جماعة العرايس كاين table TV، كاينه غير ال top. عندي table TV غير المخيره، les modèles كل كاين. عندي ال mélamine، ال high gloss، عندي ال peau rouge، عندي كلش كلش. هام لك الكنابيات simple خاوتي، كنابيات simple، سومه خاوتي gaufrette، سومه gaufrette. شوف والله يبارك ما شاء الله. شوف سومه gaufrette، الله يبارك ما شاء الله. شوف كيف داير خاوتي. هذا ديري زوج في الدار، même غدوه يجيك ضيف ولا تحبي تهزيهم يتهزوا خفاف، منا يتحطوا منا كذاش، تحبي حتى تحطيهم في البالكو تاع رقاد، تاع ضياف، تاع صالو. هذا كون تجي تقولي لي هاو صالويه وعد اللي صالو غير بهذا. شوف ندير لك هذو زوج، هذو زوج، ندير لك زوج كنابيات كيما هكذا، ونعطيك ال table basse تاعهم، تخرج لك تحفة فنية. نزيدك les poufs، قسما بالله غير يخرج لك صالو ما شاء الله تبارك الرحمن. فن فن فن. هذا canapé خاوتي ما نهضرش عليه خلاص، هذا canapé راهو طاير مرفوع ما شاء الله. والسومه تاعو خاوتي نتحداك من 58 ولاية، 58 ولاية تلقاو السومه هذه تاع هذا عند اي بشر، تلقاو السومه عندي تحت ال carrelage، تحت ال carrelage. عندي الخزانة هذه خاوتي، الخزانة ال deux portes راهي دخلت، les modèles بزاف دخلوا خاوتي. عندي ال deux portes وال trois portes. تفضلي تفضلي مدام تفضلي. عندي الخزانة ال deux portes، وعندي ال trois portes، وعندي ال quatre portes. عندي ال deux portes في ال simple في العريضة، وعندي ال deux portes في ال simple في ال moyen normal. الاسعار خاوتي تحت ال carrelage، تحت ال carrelage، ما تحيروش رواحكم مرة. زيد عندي ال chariot، هذا الموديل هاو دخل، هذا الموديل راهو دخل. عندي كمية ما شاء الله تبارك الرحمن. عندي ال chariot ال modèle الاخر، ال chariot ال modèle واش خليها ثم ومن بعد الرجلو. هاي عندي chariot هذا الله يبارك ما شاء الله خاوتي. chariot كيما هذا تنحي السلل تاوعك، هام السلل تاوعك كيفاش تنحيهم، voilà تنحي السلل تاوعك هكذا، ها تنظمي المصروف تاعك. قال جا المصروف اليوم، نهز السلل تاوعي ننظمهم، نحط فيهم المصروف، لا غبار لا رمل لا تراب، بطاطا البصله كداش من ياش. ها الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف ها شوف الله يبارك ما شاء الله. شوف شوف الله يبارك، شوف الله يبارك ما شاء الله. شوف الله يبارك ما شاء الله. ها تحطي هنا ال chariot تاعك تعمري به الحالة. ها ها الله يبارك ما شاء الله. شوف تفضل اسمع اسمع، شفتي ها عندك هنا tiroir تاعو هذا الله يبارك، تحطي فيه المقص، تحطي فيه الموس، تحطي فيه كداش، تحطي فيه مناياش. هنايا راهو chariot بالرود متحرك، تحطي في البالكو كي تعودي راح تبداي ان شاء الله طيبي تدخليه للكوزينه. الله يبارك ما شاء الله. ها ها شوف الله يبارك ما شاء الله. ها كيف ليه؟ ليه هذاك مش استفتاح تاع البارح، استفتاح مسبق. ما تعرفش استفتاح مسبق؟ بعد ما عيط لك تهبط لي ما عنديش وقيله 50,000 كاينه. ها ها خاوتي هاوليك ال chariot ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا كيف داير، شوفوا كيف داير الله يبارك ما شاء الله. عزوز ال chariot هذا راه حتى مكتبه الاولى. ارواح عزوز ارواح. شوف وشني سيري، احكي لي على ال canapé جديد، احكي لي. ال canapé جديد هذا جبناه قبل رمضان، طاح في رمضان. ها هذا في رمضان ما كانش حبه ما تسعى، même في ال stock والله ما تسعى، والناس كنت تحوس عليه. ها الناس اللي جبناه. ايوا. هذا ال simple تاع العجايز. ايوا. هذا تشتيه كيما امك وما هاي يموتوا عليه. على بالك لا جاي لاطي même الرقده نتاعو يا ودي روعه. تستعملوا له الرقاد ولا تستعملوا له قعاد. الضياف ثاني يا ودي عندك المطله نتاعو، كاينه المطله نتاعو هذيك. هذا كاين quantité كبير. كاينه راني قلت لكم كاينه quantité خاوتي. والسومه خاوتي السومه والله ما نقول لكم خي صراحة السومه والله ما تلقاوها عند الناس. خلينا نهضروا صح، حنا رانا نحاربوا على جاكم باش تديو حاجة مليحة وبسومه الارض خاوتي. هاي دركا هذا هو شوف حاجة table basse تاع canapé كالعادة اروح شوف خاوتي صلوا على النبي، صلوا على النبي، صلوا على رسول الله. خاوتي شوف والله يبارك ما شاء الله. شوف انا كي نبيع لك canapé مثلا، كيما انا هذا canapé خاوتي ما نبدلوش بحتى canapé، خلينا نهضروا الصح ولا. شوفوا canapé كيما هذا، canapé كيما هذا، شوفوا كيف داير، شوفوا كيف مخدوم لداخل، شوف les baguettes تاعو، شوف الله يبارك. عندك 4 والجوا هذا اللي منا 5 وهذا اللي منا 6. خاوتي هذا ال canapé هذا ما تحيرش روحك منه خلاص. اشري وخمم تشري حاجة واحدة اخرى. هذا دير روحك راك قضيت صالحه، راك شريت وراح تزيد تخمم تشري حاجة واحدة اخرى ان شاء الله. ماشي تشريه ومن بعد شهر شهرين تقول انا canapé ما عنديش الزهر فيه وكذاش ومناياش. خاوتي table basse، table basse هذه table basse هذه خاوتي. كون نقول لكم والله غير هذه هي ال quantité الاخرى اللي قعدت عندي. قعدوا لنا زوج حبات، ها هذو مبيوعين في زوج، قعدوا لي زوج حبات. imaginez هذه 60 حبه، قدام حبه 60 حبه. ها شوفوا الله يبارك، زوج حبات الاخرين، زوج حبات. شوفوا السومه خاوتي، راني نقول لكم انا راني يوميا ندخل السلعة، يوميا تدخلني السلعة ويوميا نجيب الجديد ومانيش حابس عليها ان شاء الله. خلاص راني يوميا نجيب في الحاجة اللي تحتاجها خاوتي. هذه ثاني، هذه كاينه، مازالت كاينه منها، كاينه على الاقل واحد 40 حبه مازالت كاين. ودي خرباش نتايا، هذا وين كنا نعيطوا لك، هذا وين كنا نعيطوا لك. املي عليه ال numéro ثم عندك 59. هذا سيدي وين رحت هذا؟ لا وين رحت والله غير كيما نقول لك. عطاني واحد يدير cadeau. ايه يا على بالي بصح رانا ها ورا numéro ك من الصباح وانا نعيطوا لك مكتوب ربي. روح وسيروا احلى محل وسلام وامانه. شكرا. وين المحل خاوتي؟ المحل الميل 14 خاوتي، المحل الميل 14. ها هاي اللي قلت لكم عليها table TV. خاوتي table TV عندي موديلات يا ودي، موديلات تحير. عندي ال baillot تاعو، عندي l'argenterie تاعها، table gigot، ال porte-manteau، les porte-chaussures خاوتي ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن. خاوتي السرير راهو دخل quantité فايته 250 حبه باذن الله. ان شاء الله غدوه ان شاء الله تدخل للمحل خاوتي. وفروا لنا في اللون الابيض روعه. شنو هو واش من ما فهمتش وين اللي نوفروا فيه الابيض؟ خاوتي الحانوت ولاية سطيف، الميل 14، الميل 14، الميل 14 قبل الكوشة اللي en face الجامع الكبير. الكارطه كي تكون جاي من ميل 6 الكارطه اللي قبل الكوشة. انا غير في الدورة هكذا تمشي يا ربي 25 متر رانا قدامك. خاوتي l'essentiel مرحبا بكم، عندنا live بعد ان شاء الله العشية نزيدو ندير لكم live على السلعة الجديدة اللي راح تدخل. تهلاونا في رواحكم، وكالعادة كيما قلت لكم اكبر عدد من ال partage عنده porte-chaussures، اكبر عدد من ال partage خاوتي عنده porte-chaussures ولا table gigot ولا table coin ولا porte-manteau. رقم الهاتف خاوتي 0772 8 0772 92 95 05. هذا رقم الهاتف تاعنا. عيطوا اي مشكل اي حاجة اي كداش اي استفسار رانا هنا في الخدمة. المحل ميل 14، مرحبا بكم، اتهلاونا في رواحكم، كثر خيركم وربي يحفظكم وليداتكم والله يسركم، والسلام عليكم.